يا أهل الحمر في الفردي وفي المية، كل المراكز الأولى مشمية، بفعولنا مصيونه ومحمية، واللي يطمع فيها نرده خايب، واللي يقول فوق راسه ريشه، اللي يتحدى يبشر بتهميشه، ما توه إلا عايض بن معيشه، الفارق النادر مجر الهايب. حصريا على قناة صبيان عاطف. بسم الله لا إله إلا الله، وخير البداية والنهاية بالله، والحمد لله والشكر كله لله، الموحد العالم بعلم الغايب، ويا هاجسي مدري وش اللي جاني، قام الفخر يسحبني وينخاني، ولا عاد غير اليوم يوم ثاني، شاعر وربع الكف ومالي عايب، رد الخبر يا أهل المزايا منا، ما عندنا لا جينا منا، ما حد على الطرات بجرى منا، رد الخبر للحاضر وللغايب. يا أهل الحمر في الفردي وفي المية، كل المراكز الأولى مسمية، بفعولنا مصيونة ومحمية، واللي طمع فيها نرد خايب، من طبعنا ذا الحين ولا من أول، يا حضر نهول اللي هول. مساكم الله بالخير. مسيت بالنور. مرحبا يا ريال. الله يعافيك. ربعكم من القريش عبيده. ونعم. جايين مشاركين معكم بالحال وبالمال. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله لابو ربعان، الله يوفقه ان شاء الله. وسلامة الجميع. قال سالم مرحبا ومسهلا. وافينا يا ابن عمنا وعظم ما له مفصل، ومرحبا ومسهلا. وقف. ودنا نشارككم في طيب ضيفانكم، معنا مشاركة في طيب ضيفانكم، وودنا تقبلونها منا. وافين. وفي حفلكم. وافين وباب مقفل. واخذناها من قبلكم ناخذها منكم. باب مسكر. والله ما في مجال. وافين والباب ذا مسكر، ولا انتم واللي عندكم راس مال. وقفتوا. صلى الله عليه وسلم. ما اخذناها من غيركم فناخذها منكم. وافين. احنا ودنا نشارككم والله دارين باللي في خطاركم كله. طيب ضيفانكم يا رجال. دارين باللي في خطاركم. والحال واحد، جعلك تسلم. باب مسكر. وارحبوا وقفوا. على الميدان وناخذ الاول، وان شافنا العصي او التايب، جينا بسمحة الوجه بلنا، على صدى داع الفخر شبلنا، حتى الرفيق يهمنا لقبلنا، خلوا المنافس يجلب الجلايب، من قراها محتار كيف وصفها، ادل من وصفي لها منصفها، البطلها ما قدر يوصفها، انحناها حتى من الجنايب، ما تعرض الا في حضور القادة، واليعرض تحفله من داده، شوط الجامل من قسمها كالعادة، في ضفنا ما تعرف الغلايب، واللي يقول فوق راسه ريشه، اللي يتحدى ينشر بتهميشه، ما توه الا عايض بن معيشة، الفارق النادر مجر الهايب، هذا ولد رفعان وما له عايض، اللي ينادر بالطيب وفعله نايض، اي والله نعايض لا قلنا عايض، من حط في صدور العدا لهايب، ابوها من طيبة وطيب افعاله، تفخر به ربوعه ويفخر خاله، رفعان لا من قال صحيح الحالة، وسيفنا في السلم والحرايب، يا لاد عاطف واسمنا يكفينا، سلم الوفا والجود منا وفينا، عند القبايل فعلنا كافينا، ما همنا الخايب. حصريا على قناة صبيان عاطف. عاطف القسا والشدة كالثبات، الناموس واهل الردة، والخصم لا من عالنا العنجده، من عداها بالسيف والركايب، حنا الجحادر والجحادر قوة، حكام نجد ونفتخر بجروه، اهل الكرم والطيبه واهل الخوه، يا نوم عيني يا عوال الشايب، يا نوم عيني يا عوال الشايب، يا نوم عيني يا عوال الشايب، وقحطان دولة ما تسمى لا به، لا جنها الشين يبرش نابه، ارواحنا جلابه وحرابه، عون الرفيق وللخصم عجايب، عون الرفيق وللخصم عجايب، عون الرفيق وللخصم عجايب، بسم الله ابدا لا اله. سوى للردة، والخصم لا من عالنا العنجدة، من عداها بالسيف والركايب. حنا الجحادر والجحادر قوة، حكام نجد ونفتخر بجروة، أهل الكرم والطيب وأهل الخوة، يا نوم عيني يا عوال الشايب، يا نوم عيني يا عوال الشايب، يا نوم عيني يا عوال الشايب. وقحطان دولة ما تسمى لا به لا جنها الشين يبرش نابه، ارواحنا قلابه وحرابه، عون الرفيق للخصم عجايب، عون الرفيق للخصم عجايب، عون الرفيق للخصم عجايب. على الوعد خيال سمحة الوجه، منهي عن الأول ولا فكر في أحد، من غير لماذا ولا كيف ولا، اللي يقول السبت فيه راحت، من لا يعرف الحر الأشقر يشتوي، يلي تنافسنا حياتك فينك، يلي تنافسنا حياتك فينك. يا أهل المياه فالحمر وش أنتو عليه، من علم عايض جاكم يجدد عهد، على الوعد خيال سمحة الوجه، مرهي على الأول ولا فكر في أحد، من عزوة تاريخهم كله نزيه، كم من المنشاه بوضه تكتفي، على الصياح تحامله الكرة، يبعد عنه من كان ما هو معنه، قبله يشد القلب. شكر ولا حمد، سور على اللي ما شكر ولا حمد. مزعل الاخصام ومشرف دويه دون القبيلة، وقفته ما تنجح يا قلوب الميدان التحدي مهتوي. في نخبة الحمر الوكيل المعتمد، اللي انتهى من مجد جاب اللي يليه، يختار فالامجاد ويزيد العدد، يختار فالامجاد ويزيد العدد. قرب صعادنا تسوقه وتحديه، ولا علينا خوفنا منه ورد، من عزوة تاريخهم كله نزه، ابناء الطيب اللي معه درع وسند. قحطان مجد كل يوم نبتدي، من عهد ابونا هود للصبح وبعد، من عهد ابونا هود للصبح وبعد. أول أمك يا خبل، أول أمك يا خبل، دايما واقفنا إبل له وذي عاداتنا. أول أمك يا خبل، أول أمك يا خبل، دايما واقفنا إبل له وذي عاداتنا. أول أمك يا خبل، أول أمك يا خبل، دايما واقفنا إبل له وذي عاداتنا. ما حسبنا للمنى بس رضا ولا زعل، فعلنا قيمة رضانا وصدق إثباتنا. إن تعب ما لي دخل وإن زعل ما لي دخل، هكذا يتعب ويزعل على وقفاتنا، هكذا يتعب ويزعل على وقفاتنا. قالنا فوق المواقف ميقاف جلل، حامي حينا هاتنا وذكر امواتنا، حامي حينا هاتنا وذكر امواتنا. راية عوال بن عاطف على قمة جبل، وقحطان اسم يشعشع على راياتنا. عندنا ذمصة روس زهل يحتفل، يلطم اشواط التحدي على غاياتنا. عشت يا عايض بطل، وارحب ارحب يا بطل، جيتك من طيب راسك حمت حقواتنا، جيتك من طيب راسك حمت حقواتنا. ان حلمنا وانجهدنا لنا كل اختصاص، ولعبناها تحدي تلاعبنا بها، لعبنا عند العشاير على صوت الرصاص، لين عزنا البكار وتعزونا بها. كسبنا يوم الكدر علم ما هو باشتباص، يوم صلفة المنايا يحوم عقابها. ربعت يوم الشقا حي والعيشة نغاص، في حضارة ربع تبوج الديار ركابها. فوق مميت السفايف وطيبة النواس، قد رسمنا حدنا لو تمثلنا بها. رسمنا شلف تخالف وسلة قواص، لين حولنا الجماجم عشان ذيابها. الله الله والمواجب معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والصلاة والسلام على نبي الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتدى. أيها الحفل الكريم، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في صرح من صروح الإنجاز والفوز المشهود، وفي ليلة تطرز سماؤها بوجوهكم النيرة، وتحلق في أجوائها محبتكم العامرة، ونحن نردد دائما أرحبوا ثم ارحبوا. ليلة من ليالي الفرح رسم لوحتها رجل الأعمال عايض بن رفعان بمناسبة مشاركته في مهرجان الملك عبد العزيز للإبل لهذا العام 1439 في شوط الحمر لفئة 100، فأقبل بسمحات الوجيه ترتكي على إرث من الإنجازات الكبرى، والذي كان آخرها حصول الأميرة على المركز الأول في جل الحمر، ولن تحيد عنه بإذن الله ما دام جنبها الأد عاطف والجحادر وقحطان. حضور الكريم، للقرآن الكريم أثر في النفوس، فهو كلام الله المنزل على رسوله بلسان عربي مبين، ففي تلاوته ذهاب للهموم وجلاء للأحزان. هذه آيات عطرة. يتلوها على مسامعكم راكان بن رفعان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزا الله القارئ عنا كل خير، ونسأل الله العلي العظيم أن نكون وإياكم من أصحاب القرآن. كلمة أصحاب الحفل يقدمها والدنا جميعا الشيخ رفعان بن عايض. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، فأنا أقول وعايضي يقول أرحبوا، ترى حيب قحطان الذي معروفه وكل يعرفه، أرحبوا ثم أرحبوا ملايين التراحيب. وبعدها أقول نحمد الله ونشكره أولا وآخرا على ما حصل من إنجازات ومن فعول طيبة، ونشكر ملكنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده على ما تفضل به علينا من هذا الفرح وهذا الاجتماع وهذا الفوز اللي على مستوى الخليج كله وعلى مستوى العرب كلهم. وهذا ملكنا سلمان ملك الحزم الذي رفع رؤوسنا ونفتخر فيه ويفتخرون فيه الدول العربية والإسلامية، والشكر لله أولا وتالي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلت فأوجزت، بيض الله وجهك على الكلام الجزل. في هذه المحافل دائما لا يغيب عنا ديوان العرب، ولا يغيب عنا جزل القول، ولا يمكن أن يغفل عنا الشعر الذي هو إرث العرب. لدينا في هذه الليلة مجموعة من الشعراء المبدعين، شعراء رسموا لأنفسهم مكانا على خارطة ساحة الإبداع. يفتتح باكورة الشعر في هذه الليلة شاعر راية الوطن حمد بن وركان. الله يمسيكم بالخير، ونثني تراحيب ابو عايض ونقول مرحبا في محل ابو رفعان، محل العاطف، محل قحطان. مرحبا بالجميع وفاك الناموس يا ابو رفعان. عند زحزيح اللي رحب قرب، ارحبوا ثم ارحبوا ثم ارحبوا. عند ابو للحق في الدعوه زرع، ابو تبشر بالسعد وابو. عند زحزيح اللي رحب قرب، ارحبوا ثم ارحبوا ثم ارحبوا. عند ابو للحق في الدعوه زرع، ابو تبشر بالسعد وابو. العلوم الطيبه يا هل ترى قد قروا عنها النشامه واكتبوا، نازح خلى حساسيده ورا عقب ما جروا مسيره وتعبوا. نادر خلى حساسيده ورا عقب ما جاروا مسيره وتعبوا. دام ربعك تاخذ الحق جهره، اترك الحساد شاءوا ام ابوا. يهب الحاسد وجرحه ما برا، ولا عاطف للفخر ولا هبوا. الزحول اللي على الضد ومرة، الكرام اللي على الجزلة ربوا، كم درى عنهم بعيد ما درى، وكم غزوا حد العدات وكم سبوا. أما قصيدة المناسبة فيقول: إن حلمنا وانجهلنا لنا كل اختصاص، ولعبناها تحدي تلاعبنا بها، لعبنا عند العشاير على صوت الرصاص، لين عزينا البكار وتعزوينا بها. ربعت يوم إن حلمنا وانجهلنا لنا كل اختصاص، ولعبناها تحدي تلاعبنا بها، لعبنا عند العشاير على صوت الرصاص، لين عزينا البكار وتعزوينا بها. كسبنا يوم اكد العلم ما هو باشتباص، يوم صلفات المنايا يحوم عقابها. ربعت يوم الشقا حي والعيشة نغاص، في حضر ربع تبوج الديار ارتابها. فوق مومية السفايف وطيبة النواص، قد رسمنا حد نجد وتمثلنا بها. رسمنا شلف تخالف وسلات قواص، لين حولنا الجماجم عشان ذيابها. الله الله والمواجيب ما عنها مناص، لا حضرنا في وعدها نكون أولابها. حكم تحديد المراكز مثل حكم القصاص، عقب اللي لوله ما يحسب حسابها. لا غدا عند الرياجيل لجه واختباص، يسلم اللي لا حضر ما يروح اللابها. اسمه ينومس قبيله وفعله رقم خاص، عايض اللي لا وردها كثر جنابها. لا غدا عند الرياجيل لجه واختباص، يسلم اللي لا حضر ما يروح اللابها. اسمه ينومس قبيله وفعله رقم خاص، عايض اللي لا وردها كثر جنابها. مرتكل كبار الازمات ما وعد وحاص، سطوة من هالشدايد تهون اتعابها. دون ربعه يوثر النفس لو فيها خصاص، لين عز الوقفه اللي تنوم اسنابها. يقنص عيون النواميس عز الاقتناص، لين جاب اللي يموت الردي ما جابها. يا ولد رفعان يا ولد رفعان، باقي بعد ولا خلاص؟ وقفتك بين القبايل تغنينا بها. جبت فرعات النسانيس زينات الخواص، البكار اللي سوات الجريد رقابها. ابننا يلي تحوف الغوالي والرخاص، ابننا للمرجله ما تشارطنا بها. سلامتكم جميع. صح لسانك ولا هنت يا ولد رفعان. في لوله مالك خشير، أنت في عرض الثريا وغيرك في الثرى. سرح مات الأميرة على الشوط الكبير، تتجه حسب الأوامر وفي ضف ومرى. هي اللي يدخلك شك في الحمراء النظير، في غزايز كاسب الطايلات ألم ترى. رقمها يرقم عدوه على الضلع القصير، نجهره بين المخاليق وعيونه ترى. مستمرين وإياكم حضورنا الكريم في برنامجنا للشعر المنبري، ومع قصيدة أخرى للشاعر تركي بن حسن بن عريج. أقول بسم الله أبدأ، لا إله إلا الله، وخير البداية والنهاية بالله، والحمد له والشكر كله لله الواحد العالم بعلم الغايب. ويا هاجسي مدري وش اللي جاني، قام الفخر يزهمني وينخاني، ولا عاد غير اليوم يوم ثاني. شاعر وربعي كفو مالي عايب، ما عليكم زود. ردوا الخبر يا أهل المزايا منا، ما عندنا لا جينا منا، ما حد على الطالات بجرة منا. ردوا الخبر للحاضر وللغايب. ويا أهل الحمر في الفردي وفي المية، كل المراكز الأولة مسمية، بفعولنا مصيونة ومحمية، واللي طمع فيها نرده خايب. من طبعنا ذا الحين ولا من أول، اللي حضرنا نهول اللي هول، نقدم على الميدان وناخذ الأول، وإن شافنا العاصي يعود تايب. جينا بسمحات الوجيه بلنا، على صدى داعي الفخر سبنا، ومن تونا بيهابنا لقبنا، خلوا المنافس يجلب الجلايب. من قدرها محتار كيف أوصفها، أذل من وصفي لها منصفها، البل غلاها ما قدر يوصفها، انحنها حتى من الجنايب. ما تعرض إلا في حضور القادة، وليعرضت حفاله من قادة. شوط الجمل من قسمها كالعادة، في ضفنا ما تعرف الغلايب. واللي يقول من فوق راسه ريشه، اللي يتحدى يبشر بتهميشه، ما توه الا عايض بن معيشه، الفارق النادر مجري الهايب. واللي يقول من فوق راسه ريشه، اللي يتحدى يبشر بتهميشه، ما توه الا عايض بن معيشه، الفارق النادر مجري الهايب. هذا ولد رفعان ولا له عايض. هذا ولد رفعان ولا له عايض، اللي ندر بالطيب وفعله نايض. اي والله نعايض لا قلنا عايض، من حط في صدور العداء لهايب. وابوه من طيبه وطيب افعاله، تفخر به ربوعه ويفخر خاله. رفعان لا منجى صحيح الحاله، هو سيفنا في السلم والحرايب. ويا لاد عاطف واسمنا يكفينا، سلم الوفاء والجود منا وفينا، وعند القبايل فعلنا كافينا، ما همنا الخايب وفعل الخايب. حنا العاطف في القسا والشدة، حنا العاطف في القسا والشدة، كسابة الناموس واهل الردة، والخصم لا من عال نلعن جده، من عادها بالسيف الركايب. وحنا الجحادر والجحادر قوة، حكام نجد ونفتخر بجروة، أهل الكرم والطيب وأهل الخوة، يا نوم عيني يا عوال الشايب. وقحطان دولة ما تسمى لابة، لا جن نهار الشين يضرس نابه، برواحنا جلابه وحرابه، عون الرفيق وللخصم عقايب. وفاخر كلام الشاعر وطاروقه، من يجحد فعول الرجال تعوقه، كل على فعله يحفظ حقوقه، والطيب اللي طاب ما له عايب. وسلامتكم. صح لسانك يا تركي. حضور الكريم، ومع شاعر من قبيلة عزيزة آثر إلا أن يشاركنا هذا المساء الجميل بحضوركم، محمد بن مسلم الدوسري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير، والله يبيض وجيهكم يا قحطان على الحفل المشرف. صلوا على النبي. الشاعر اللي يستدار وقافه اللي يستدار، الشاعر اللي يستدار وقافه اللي يستدار، زين القصايد يقلطها ما جوبها، ما يستثير القصيد الا دهات الكبار اللي في عايلهم مخلاتنا دروبها. شرواك يا عايض الطحطوحه، النسر الحرار ابو يمين عطاها يخلي جيوبها. شرواك يا عايض الطحطوح نسر الحرار ابو يمين عطاها يخلي جيوبها. ارخصت حالك ومالك لاجل طفح البكار اللي عرضت في العرض صكوبها. طفح اللواحي اسناد ونابيات الفقار، حمر وساع نحور اعراض جنوبها. حمار جوهر وبرهن مثل لون الزبار اللي عليها الروايح هلت انصوبها. من لونها الجمر ياخذ من بعضها حمار، والشمس منها تسلف حزت غروبها. سببت باسبابها لأهل الحمر الاحتكار، واشواطهم نخبه وفرديه ما فرحوبها. بس سببت باسبابها لأهل الحمر الاحتكار، واشواط نخبه وفرديه ما فرحوبها. مع كال عاطف تقادح بالحماية شرار، اللي تمالوا على القالات قالوبها. يفنون من دون سمحات الوجيه العمار، هالعزو تمنع البل لا تعزوبها. مركاضهم يندعى به في ضحوي النهار، ياخذ عقول العداوي يزلزل قلوبها. يفنون من دون سمحات الوجيه العمار، هالعزو تمنع البل لا تعزوبها. مركاضهم يندعى به في ضحوي النهار، ياخذ عقول العدا ويزلزل قلوبها. وما يهم باللوامع فوق قب المهار، يخلي اهل الذنوب تحسب ذنوبها. قحطان تاريخهم ما يغتشيها الغبار، كم طالت انت تتعب الشرهين هازوبها. قحطان تاريخهم ما يغتشيها الغبار، كم طالت تتعب الشرهين فازوا بها أصل العرب، يوم نجد بين حرب ودمار قدام عبد العزيز يوقف حروبها. وسلامتكم. سامح. صح لسانك يا مسلم وعليكم زود، ماخذين حقكم بين قبائل الجزيرة. مشاهدينا الكرام وحضورنا، نبقى وإياكم مع قصيدة صاغ كلماتها الشاعر سعود بن بخيت الشطيطي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. بيض الله وجهكم يا قحطان على الوقفة الطيبة والمقام الطيب، وفالك الناموس بن رفعان. يا من بذكرك وتمجيدك يفك الكلام، وتحل منها الظروف وعقدة الألسنة. رحمتك في باطن الأرض وبطون الغمام، والخير تدري عنه والشر تدري عنه، ورسالة الدين لمحمد عليه السلام الها قلوب العباد المؤمنة مؤمنة، وحنا لو الدين ما حنا على ما يرام، يمكن تضيع العلوم وتطحن المطحنة. غرات الأيام فيها للصفوف انقسام، واللي ما هي ممكنة منها تجي ممكنة للعز. يا الراية الخضراء ودار السلام، الخير في الميسرة منها وفي الميمنة، أضفى عليها العديم اللي على المجد حام، على كثر ما يبي منها تبيه منه، ما استسلمت له على ريكه وريشة نعام. لا والله الا بشي عارفين ثمنه، بالسيف ابو ضربة تكسر قوية العظام، وخيل يجي لمعداها في الدكاك ادخانه، وطوع شتات القبايل لين خلى الظلام يقودها النور من فعله براسه ارصنه. الله يعطر ثرى قبره عساها الرحام باللي يمزونه، تهل الماء مدار السنه، ومن بعدها اللي لهم في المجد ذروة سنام، عيالها اللي خذوا من كل طيبه اسمنه. وابو فهد راعي الوقفه لجات المهام، العزم والحزم من طبعه ومن ديدنه، امر لملاك ورث الباديه كل عام، مزاينا فيه لاصحاب الحلال احسانه، شيد مبانيه اخو نوره وشد اهتمام عقول الالباب لان النجاح ضمنه، شيد مبانيه اخو نوره وشد اهتمام عقول الالباب لان النجاح ضمنه، فيها التنافس شريف ولا يدور الملام، حتى ولو جاء من السنة الضعوف ارطنه، يبقى المقام الكبير يروده على المقام، والشك والنقص قباره يعرف اكفنه، لا جال مارة وجال مشعاف احتدام، وهو بالله مشمر كفوفه وهو بالله مشمر كمومه وجر الحنه، وكل عصب غترته وارهب فعله وقام، يحط صعب الامور بفعله هوينه، الطيب ما هو على روسه الاكارم حرام، اللي حرام الردى والضعف والمسكنه، الطيب ما هو على روسه الاكارم حرام، اللي حرام الردى والضعف والمسكنه، ما من معشم ورا حمر سوات الادام، تقول مدهون تم من دم وملونه، من غيها كانها تمشيلها في رخام، وعلى البكار الزيان تمارس السلطنه، تبقى احتكارات سمحات الوجيه الوسام، من وين ما جات تبقى الهيمنه هيمنه، على النخب تنتخب ما تعرف الانهزام، في كل عام تعيد الفوز وتبرهنه، في ظل راس الياجات الامور الجسام، تكلها من ظفر راسه ومن معدنه للعز، يا راس بن رفعان والى الامام، يقلط على المجد كانه قاطل لصحنه، للعز يا راس بن رفعان والى الامام، يقلط على المجد كانه قاطن لصحنه، علاج وعرام من في راس خشمه اعرام، وكعام من منهج الدرب السوي يشحنه، وربعه ودرعه مضيم، وفلقه ما الضام في حاضر الوقت ولا ماضي الازمنه، بالطيب والعز والناموس والاحترام لهم خيار الفعول وخيرة الأمكنة، بيتك حطان العريقة ما يجيها الهدام، واسم نعده مع الأسماء ولا نركنه، بالطيب والعز والنوماس والاحترام لهم خيار الفعول وخيرة الأمكنة، بيتك حطان العريقة ما يجيها الهدام، واسم نعده مع الأسماء ولا نركنه، والمدح من عامر الدنيا بفعل الكرام، ما يزعل الطيب الطيب ولا يغبنه، تضيع في مدحهم حتى حروف الكلام، احيانا في المدح حتى تعز الألسنة. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك. والله ما عليكم زود يا حمران نواظر. حضورنا الكريم في هذه الليلة معنا اثنين ممن جملوا أنفسهم وجملوا قحطان كافة، ممن حصل على نخبة الوضح عدة مرات، عمير بن فهد قاروب. وأيضا من حصل على جائزة 50 قبل يومين في الوضح، وحصل عليها العام الماضي وبإذن الله سيحصل عليها أعوام عديدة، طلق بن ضافي الروق. نشكرهم وممنونين لأنهم منومسينا الحقيقة في هذا المزاين وفي غيره من المجالات. أيضا نذكركم بمسيرة تنظيمات بإذن الله يوم الأحد القادم الساعة 7 بإذن الله. لا زال للإبداع بقية، ولا زال للشعر تواجده مع شاعر المعنى الشاعر المبدع الكبير محمد بن جديد. عليكم زود واسعد الله مساكم جميعا. يقول قنفن من المنشا هبوبه تقتفيه، على الصياهد حان له برق ورعد، يبعد عنه من كان ما هو بيعانيه، وبله يشق القاع ولسيله زبد. يا اهل المياه في الحمر ويش انتو عليه، من علم عايض جاكم يجدد عهد، على الوعد خيال سمحات الوجيه، مرهن على الاول ولا فكر في احد. على الوعد خيال سمحات الوجيه، مرهن على الاول ولا فكر في احد، من غير لماذا ولا كيف وليه، يلي تقول السبت قافيها الاحد. من لا يعرف الحر الاشقر يشتويه، ويلي تنافسنا حياتك في نكد. العذر كمل وانتبه كانك نبيه، واكرب حزامك لابتدى ضرب الركد. تعال لين تواجه اللي ما تبيه، على الوعد على الوعد على الوعد. تعال لين تواجه اللي ما تبيه، على الوعد على الوعد على الوعد. في الموقف اللي يجعل العاقل سفيه، والموقف اللي يجعل الشايب ولد. في الموقف اللي يجعل العاقل سفيه، والموقف اللي يجعل الشايب ولد. عايض لمنه قال قول يحتميه، ما يلتفت في اللي وقف واللي قاعد. عايض لمنه قال قول يحتميه، ما يلتفت في اللي وقف واللي قاعد. ما اقول غير الله يرحم والديه، منبع ظفر مصدر فخر محزم سعد. هو سيفنا اللي في الشدايد نحتسيه، سون على اللي ما شكر ولا حمد. مزعل الاخصام ومشرف ذويه، دون القبيله وقفته ما تنجحد. يقلط الميدان التحدي مهتويه، في نخبة الحمر الوكيل المعتمد. اللي انتهى من مجد جاب اللي يليه، ويختار فالامجاد ويزيد العدد. قر من صعاطيره تسوقه وتحديه، ولا علينا خوف لا منه ورد. قر من صعاطيره تسوقه وتحديه، ولا علينا خوف لا منه ورد. من عزوة تاريخهم كله نزيه، ابن مضيم اللي معه درع وسند. من عزوة تاريخهم كله نزيه، ابن مضيم اللي معه درع وسند. قحطان مجد كل يوم نبتديه، من عهد ابونا هود للصبح وبعد. وسلامتك. صح لسانك ابو شديد، ابداع غير مستغرب حقيقه. حفل الكريم ومع الشاعر الجزل والمبدع دائما عبد المحسن بن مشني. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع، ونبارك لجميع الفائزين، والله يوفقنا وإياهم جميع. يلا طلبتك وانت علام الأحوال، تعلم نوايا الكاظمين الأنامي، ينبدل حال البنادم اليا حال صلاتي لوجهك ولجلك، صيامي الله بعفو منك، في يوم الأهوال يوم الحساب ويوم ندبة. الأسامي أهل القصايد والقوافية والأمثال نظم القصايد ونستي وانسجامي، ما هو بتصميم وشيله بجوال قصيدة عصمة وشاعر عصامي. ما عليكم زود. يا أهل القصايد والقوافي والأمثال نظم القصايد ونستي وانسجامي، ما هو بتصميم وشيله بجوال قصيدة عصمة وشاعر عصامي، مترك لها في مدخل النقد مثقال وله في نقد الردية. الحرامية ما دقل غراتنا كله ختال هذا تحت رجلي، وله بمامي بيت القصيدة اللي تناقلها الأجيال أتعب عليه وللجميع احترامي. لو ان صوتي زين غنيت موال لكن تعوضني جزالة كلامي شاعر، ولي في ساحة الشعر من زالوا مع رفيعين المقام ام مقامي في حفل من هو للثقيلات شيال. يا مرحبا مهل وبل الغيامي في حفل من هو للثقيلات شيال، يا مرحبا مهل وبل الغيامي، يا مرحبا ترحيب تنتشرح البال عند الكريم اللي لفوها الكرامي. تقف يا بن رفعانه ميقاف الابطال حامي ودمك في المواقيف حامي، تقف يا بن رفعانه ميقاف الابطال حامي ودمك في المواقيف حامي، معرب الجدين ومعرب الخال اسرار طيبك من خوال وعمامي، تبرك ومتنك للثقيلات شيال، تبرك ومتنك للثقيلات شيال، وتقوم في ماجوب ربعك همامي، من الاد عاطف مكرمة كل هالشار ربعي بني عمي وقوة حزامي، تبرك ومتنك للثقيلات حمال، وتقوم في ماجوب ربعك همامي، من الاد عاطف مكرمة كل هالشال ربعي بني عمي وقوة حزامي، زبن الدخيل اللي حداها اشهب اللال أهل الطرف ومتيهين الجهامي، من قالهم يبشر مع الفال بعقال أهل سروج الخيل وأهل المسامي، يوما للخيل اجتوال وتصيهال اللي يجنب حربهم ما يلامي، الله على حمرنا تبارى بخيال في جائزة عبد العزيز الإمامية، الله لها على كسب النواميس مدهال الأول والأول رقمها كل عامي، الله على حمر تبارى بخيال في جائزة عبد العزيز الإمامي، لها على كسب النواميس مدهال الأول والأول رقمها كل عامي، حمر كسبها طيب الصيت بالمال تمام يا عايض ورايك تمامي، حمر طلوع الشمس للشوط تنقال بقيها على الرحولة ازدحامي، طفح اللواحية مطربة كله وبال في كل عام لها وشاحة ووسامي، عجزوا بهالملاكة ورجال الأعمال من زود صفقة سعرها ما تسامي، من قيت النخبة والأول لها فال من دونها عايض وكيلنا محامي، سندن وجرد رجابة وخشوم وسبال وام الغباء والغوارب والظهورة الزوامي، حمر مقاويخ النظيرات وثقال ما عاد يلحق من شراها ملامي، من قيت النخبة والأول الهفال من دونها عايض وكيل محامي، سندن وجرد رجاب وخشوم وسبال وام الغوارب والظهور الزوامي، حمر مقاويخ النظيرات وثقال ما عاد يلحق من شراها ملامي، وقالك بني عمك من الجال للجال لك عندهم قدر ووفا واهتمامي، قالك بني قحطان ذربين الافعال اصل العرب واهل القنا والحسامي، قالك بني قحطان ذربين الافعال اصل العرب واهل القنا والحسامي، قحطان عز ما يشابه له امثال بني مضيم اللي اعداهم متضامي، اثقل على الاخصام من ضلع تصلال مثل الجبال الراسيات الزوامي، فيها ذرى من حيفة الوقت وظلال على قحطان العز مني سلامي، سلام نحلة من عسل كل نحال. نحله من السدري غذاه التهامي، تدوم دار العز من غدر الأنذال، ويدوم حكم المملكة والنظامي تحت قيادة راعي الفعل لا قال سلمان بن عبد العزيز الأمامي. تدوم دار العز من غدر الأنذال، ويدوم حكم المملكة والنظامي تحت قيادة راعي الفعل لا قال سلمان بن عبد العزيز الأمامي. يردع بعزمه كل طامع وعيال، بسيف حديد يقطع الروس دامي، ويسلم ولي العهد من كل محتال، لنام عيونه لنا ما تنامي. ويسلم ولي العهد من كل محتال، ننام وعيونه لنا ما تنامي. يسايس السياس واقوالها افعال، ويديرهم من وسط قصر السلامي. صلاة ربي عد مهل همال على رسول ازكى صلاة وسلامي. وسلامتكم. صح لسانك عبد المحسن ولا هنت. حضور الكريم، ما زالت سفينة الإبداع تتلاطم في هذه الأمواج الغامرة، ومع الشاعر مبارك بن جروان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله يمسيكم بالخير جميع. وباسم أبو رفعان وأبوه وربعه والعاطف وقحطان عامة، نرحب بمن حضر من خارج قبيلة قحطان، نقول ارحبوا ثم ارحبوا ثم ارحبوا. باسم ابن رفعان عايض صام للوقفة، يا مرحبا وارحبوا والله يحييكم في بيت عزن من أوتاده إلى سقفه، راعيه دايم على الجزلة مضريكم. المشاركة يا طوال العمار يقول: من حق يفخر وارفع الراس واشوش، واجمع شماغي في يميني وطشه، شاعر ومن قوم الهمجاد وعروش مجد وفخر يصعب على اللاش خشه. ما عليكم زود. شاعر ومن قوم الهمجاد وعروش مجد وفخر يصعب على اللاش خشه، مجد الجابر ورخه كل مدغوش، وحريبنا بالماء والأحمر الرشه. ما عليكم زود جميع. وافخر بفعل اللي لجت ساعة الهوش، أمجادهم أفعالهم ما هي بهوزة وهشه، لا والله لا بتنطح جيوش والراس من فوق العلابية تحشه. ترثة سويد ما خلق فيهم خدوش، قمة جبل ما هي بعيدان عشه، ويوم الحدود من العداناش هانوش، وقف حسن معنا ومن جاه قشه. واليوم من فعل بالرفعان، واليوم من فعل بالرفعان باشوش، وقت التحدي من تحداه فشه، بحمر خيار ما قناها هل البوش، من شافها جمع حلالها ونشه. واليوم من فعل بالرفعان باشوش، وقت التحدي من تحداه فشه، بحمر خيار ما قناها هل البوش، من شافها جمع حلاله ونشه. ويوم غيره منهجه يجمع قروش، وصاه ابوه بغد ضيفك وعشه، يستاهل من الطيب جاوي وحبشوش، ابو يمين في المواجيب هشه، وشعر يتعب كل بادي ومربوش، ما فيه بهتان ولا فيه لشه. شعر اللي بن جروان ما عليكم زود، شعر اللي بن جروان بالطيب منقوش، حاميه من نهج الجهل والمغشه. ما عليكم زود. شعر اللي بن جروان بالطيب منقوش، حاميه من نهج الجهل والمغشه، ومن حقي افخر وارفع الراس واشوش، واخذ عقالي في يميني واطشه. سلامتكم. لا انتم لا انتم. صح لسانك يا ابن جروان وبيض الله وجهكم من يسمع. نبقى واياكم حضور الكريم مع قصيده صاغ كلماتها الشاعر فهيد بن خزمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأولى ارحبوا يا ضيفان قحطان بحفل قحطان، والثانية مبارك لك يا ابو رفعان على الناموس مقدما، ومبارك لكم يا قحطان على النواميس اللي جات واللي بتجي، وحنا يا قحطان في الاوايل ما غير يقصرون في القبائل الحاضرين. صلوا على وجه النبي. من مضامين الفرايد على حسب الاصول، جبت سلطان القصايد وجيت معدده، ما قفي لا من دعاني فانا شفق وعجول، والحماية دينها لازم ان اسدده، وانت يا عايض من افعالك تقول وتطول، وهقوتك من قوباسك ما هي محدده ماقفك. يا صلب جدي لجا عد الفعول، من طناخة راسك بكل يوم تجدده. ما انت يا عايض من افعالك تقول وتطول، وهقوتك من قوباسك ما هي بمحدده ماقفك. يا صلب جدي لجا عد الفعول، من طناخة راسك بكل يوم تجدده. وسيرتك منها زرعت المعزة والقبول، يوم غيرك سيرته بالزوالة مهدده. تلطم الشوط الحماسي قبل وقت الدخول، والعنيد تنزحه والصعيب تبدده. وكم خصيما في غيابك تصاريحه تهول، ويوم جيته ما تعزمه وراح ملدده. اقدم بحمرق حطان وهتزيان الدلول، ندرم بامجادك محدده ومردده. اقدم بحمرق حطان وهتزيان الدلول، ندرم بامجادك محدده ومردده. زينها تاقف لها الناس يا عايض ذهول، وخلها لمنافسك ترهقه وتهدده. رقمها الاول ولا تقبل انصاف الحلول، وفوزها من فوزها نحسبه ونعدده. من ثبات طبوعها ما هي بحاجة رحول، وكان جدايل وبرها مسبله ومكدده. وروسها من كبرها كأنها روس الفحول، والجروم تقول كانها جبال مقدده. عرضها قدم الجماهير خلاها تقول يا ما شاء الله، واسمها ترفعه وتردده. عرضها قدم الجماهير خلاها تقول يا ما شاء الله، واسمها ترفعه وتردده. ما يشك بزينها كون جاهل ومهبول، عايب وشبوح عينه حدر ومسدده. وانت صيتك يا ابن رفعان فالقمه يصول، صيت عز وماقفك بالفعوله يمدده. ومحزمك لا تبن عاطف، محزمك لا تبن عاطف متعبت الخيول، قادة النفن المعادي ما حن بنهدده. ومحزمك لا تبن عاطف متعبت الخيول، قادة النفن المعادي ما حن بنهدده. والجحادر مجدهم ما يطال ولا يزول، سربة حرابنا من حماه نشدده. وقحطان اللي من الطاله تصول وتجول، وبالسطر شي تخزمه وشي تحدده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صح لسانك يا ابن خزمة ولا هنت. نبقى وإياكم حضور الكريم مع شاعر من قبيلة مطير حضر ليشاركنا هذه الليلة، بدر الزرغوب. مساكم الله بالخير يا قحطان. مبارك لابو رفعان وفالها الناموس، وانتم يا قحطان ما خليتم من الناموس شيء، ولا هي بغريبة علاكم. والله انا نحبكم ونحب فعولكم. على العز يا راس لجات المواقف بان، يا طيبه وطيب اللابه اللي يمثلها، سليل الفخر والمجد والجود والشيخان. هلا لولا تلي تجمل فعايلها، دعانا وجينا له وجال القصايد شان، وعلى مدحة الطيب ثقال محاملها. فلا يمدح الا كل كفون وكل حصان، اليمالة الارياب رايه يعدلها. ولا يمدح الا من مديحه على برهان، تحاقر وراها اهل المراجل مراجلها. ومثل الكريم اللي يوم ان الكريم معانا، الامداح من مدة يمينه محصلها. سوى تبلج ياخذ من اسمه في بن رفعان، سمو عن احطاط العلوم ومهازلها. تفرد بذكره لين صارت به الركبان، تحاكى بسيرتها الرجال وتناقلها. هذا عايض آل سويد العاطف بليهان، راعي سيرة بالطيب ما حد بجاهلها. هذا عايض آل سويد العاطف بليهان، راعي سيرة بالطيب ما حد بجاهلها. وربعه هل التاريخ ومن ماضي الازمان، كبار المنازل ما جهلنا. منازلها. يا كم جندلوا يوم الحرايب من العدوان على اللي حوافرها البسيطة تزلزلها. قحطين والاسم الشهيرة من الفرسان لو تعدها ثلثينها من سلايلها. تقدم بحمر ما تحلى مع البدوان وفي ندر سبحان رب مكملها. لها عادة بالفوز لطبة الميدان مع اللي علاها زاهيات شمايلها. على هونكم يلي تمرون فالذيدان ترانا نعرف البل ونعرف دلايلها. هي الرقم الاول كل ما جات يم مزيان وفي روسها ورقابها ومهادلها. وسلامتكم. صح لسانك يا بدر. حضور الكريم، ومع قصيدة صاغ كلماتها عيد بن عقاب السويداني. أسعد الله مساكم جميع باسمي وباسم أخوي الشيخ عايض بن رفعان آل عاطف، وباسم والده وباسم آل عاطف عموم والجحادر وقحطان. أرحب بالحضور من خارج قبيلة قحطان بالشعار والإعلاميين والضيوف. حنا قحطان ونارنا ما تنطفي، راياتنا وقت المنافس فوق فوق، اللي يعاندنا لاقينا يختفي، اللي يحتمل مصادم الأخصام سوق، واللي يمثلنا رعاطيب ووفي، اللي اعتزوا بالعزوه اللي ما تبوق، خيال سمحات الوجيه العاطفي ومبعد مساريح البكارنا بالروق. صلوا على النبي. يالله يا منش المزون الغزيره، يا عظيم ما عبدنا رب غيره، وفق لساني على جزل القوافي، لحضروا رؤوس العرب من كل ديره، في محل اللي كسب جزل المدايح، عاطفي سيرته في الطيب سيره. في جنابك يا ولد رفعان عايض اصخر اصحاب الطواريق العسيره، يا رعى السمحات كساب المدايح، يا كبير الفعل والسمعه كبيره. من مطاني خال عاطف فزعت لي حاسه الدنيا بياديها مريره، هالعاطف والعاطف والعاطف، هالحميه وهالطاله وهالجيره. العاطف والعاطف والعاطف، هالحميه وهالطاله وهالجيره، بادعين السلم في وقت المخافه، يوم جاهم خايف يشعب بعيره، ابدعوا سلم ابدعوا جيره تسلم للجحادر، يوم يا من يقاتل تحت هابة جويره. والعاطف فزعت البلا خذاها لكساء جو السماع عق الذخيره، كم عقيد حولوا به من جواده بالرماح وبالمراهيف الشطيره. والسويد لابت من لاد عاطف الله 70 نعم بالعشيره، والسويد لابت من لاد عاطف الله 70 نعم بالعشيره، فعلهم يشهد لهم وقت الملاقه بالمصقل ومتاجين القصيره. وارجع الشيخ انجمعنا في مكانه، شيخ دين وفعل وعلوم سفيره، يدحم بحمر اللي جات البنافس تجعل الاخصام في مليون حيره، كل حمرا مارق سيف رقبتها، والسنام مفهق فوق الظهيره، والخدود اعراض واسبال انتوامه، والاذاني كلها خرع صغيره، كل ابوها من فضل ربي نوادر بالوصايف كانها كلها مثل الاميره، نفخر بها كل ما جات النتائج، ونفخر بها في المراح وفي المسيره، نفخر بها كل ما جات النتائج، ونفخر بها في المراح وفي المسيره. ذود شيخ جعل تفداه الزلايب، وشايب جابه عسى الجنه مصيره، كل ما قال ولد رفعان اشوش وانطنخ ويصيب راسي قشعريره، افتخر بالعاطفي وانا بالاسود ساعه فيها الحمايه تشب نيره. ما عليكم زود. افتخر بالعاطفي وانا بالاسود ساعه فيها الحمايه تشب نيره، بالنيابه عن بني عم النباهه، مشهر من الجدي ونجوم شهيره، لاد بن سواد حامية العشاير، لغزاهم طامع حسوا مريره. وسلامتكم جميعا. صح لسانك يا ابو عقاب، ولا انتم ما يسمع حفل الكريم. ومع قصيده للشاعر علي بن نايف بن جليد. لا حضرنا في المواقف يا فتى، يركد العاصي لجينا يركدي، لا طغى العيال فينا ثمزمة، يسمع اصوات العزاوي تعتدي، غمرنا ينطح جموع وعقده، ما يهاب اللي علينا معتدي. عليكم زود. الله يمسيكم بالخير اجمعين، وارحبوا تراحيب قحطان. هذه بيتين تشجيعيه، واما ابيات المشاركه فهذه هي. ابدا بذكر الله في مبدا الكلام، اللي لصعبة الأمور يحلها، إلى الأمام إلى الأمام إلى الأمام إلى الأمام، لا عاطف كلها إلى الأمام، ولي مع ربعي كلام، واللي عقد روس الحبال يحلها. حنا بني عاطف لجا يوم الزحام، مثل الجبال اللي يظلل. ظلها. وعايض ليمنه وقف شد الحزام، ولا كبرت القاله فهو قدلها. وعايض ليمنه وقف شد الحزام، ولا كبرت القاله فهو قدلها. وقفات ابو رفعان للطيب وسام، وقفات ابو رفعان للطيب وسام، وانا وكل معرب طربلها. وانته يا ابو رفعان علي الحرام ان المراكز الاولى كفلها. لكبرت القاله تضيم ولا تضام، ووقفاتنا جنبك تجي في حلها. اقولها والنور جلاي الظلام، اقولها والنور جلاي الظلام، لا صعبة حمول الرجال نشلها. ما دام حنا نقلط على فرخ السنام، يطيبها لا قلتها في حلها. منحن حزامه في الملاقى ما يضام، منحن حزامه في الملاقى ما يضام. اللي قدمنا للصعاب نحلها، نطوع الصعبات ونعسف الجهام، واللي غزانا سربتن نحتلها. نطوع الصعبات ونعسف الجهام، واللي غزانا سربتن نحتلها. حكام نجد في الجهل 90 عام، حكام نجد في الجهل 90 عام، حكام نجد في الجهل 90 عام، 90 عام من حكمنا محتلها. قحطان ربعي في المواقف ما تضام، نظيم الأعداء والدروب ندلها. واليوم في حكم المليك ابن الإمام، كبود عدوانه تموت بغلها. أبو فهد سلمان فكاك الخصام، أبو فهد سلمان فكاك الخصام، وقفاته تظل الشعوب بظلها. وولي العهد يا سلام الله سلام على محمد يوم هو كفولها. وصلوا على محمد عدد وابل الغمام عد الخيال اللي يمزون حلها. وسلامتكم. صح لسانك يا بن جليد. حفل كريم، ومع ختام الذي بلا شك أنه مسك، مع قصيدة للشاعر عمار بن محمد آل جيطة. السلام عليكم ومساكم الله بالخير جميع. من لا يحيط بعظمته جاه وقدر، منزل تبارك والقلم والزلزلة، سبحان من له الأمر وإليها الأمر، يالله بحظ من رضاك توصله. والعذر ما يسع من الطيب عذر، اللي يجملنا وحنا نجمله، في ضيافة الوافي ومن طيبه سطر، من يحتمل قاله وجاهه يبذله. على رحبو والعود ودلاله سطر، والكوم من قدر النشامة يفعله. راعي جناب ريف من حس دهر، الطف من انصام الفرات وموصله. سلام يا عايض ويا جمع حضر، سلام يا مجد يشجع محفله. يصل بجد لا دعا داعي الخطر، كم شيخ قوم من شداده حوله. ازهم خميس يجيك بشيوخ وجبر، كم عز قوم لا وردنا ننقله. حنا ضوره ونكدر الصافي كدر، ما عليكم زود، ما عليكم زود. حنا ضوره ونكدر الصافي كدر، اندوس رايم ما يداس ونفتله. لا من كسرنا العظم يبطي ما جبر، عواطف منا العدو عاف جهله. ما عليك زود. حنا الجحادر نثل مجيوش القهر، في نجد مجد من قرى في هذهله. الجد قحطان ونواميس الفخر، اصل العرب واهل القسوم الاولى. ورت بجنيه الذهب هزع ظهر، جرد رقاب مشوشة من تدهله. كبار الفقار العرب حسكة الوبر، حمر من الحمة تقول محزولة. نسع غوالب في النحر فجة قصر، سناد من حيث ما التفت مكملة. إلى ذعرها الصوت وحذفنا الغتر، كان جن باب له وراها جلجلة. حنا جنبها والعجب شوق النظر، اقدم يا بن رفعان والصف ازهله. في ظل سلمان العرب مثل التتر، جيوش بمره والوطن حنا هله. يحرم على العدوان ما يشبر شبر، حنا مقابيسه وحنا مشعله. ولي عهده في طموحاته فجر، وما الشعب بالولا ما يخذله. أبنى بدر وحنين وأحفاد العمر وإبليس، حنا لهم من الله بسملة. وسلامتكم وسلامة السامعين. صح لسانك ولا هنت. حضور الكريم، كانت هذه قبل الختام، أما الختام فقصيدة من كلمات الشاعر عبد الرحمن العاطفي. مساكم الله بالخير جميعا. يقول: في مزاين البل على النخبة تسيطرنا، آلاد عاطف هل الوقفات والطالة، الأولة قسمنا محدني خاشرنا، داب بالرفعان شارك محتمل قاله، وفي لازمه لا بغانا ما تأخرنا، في الموعد نجيه رجليه وخياله، واندقت الساعة الحرجة وحضرنا، اطلق شنب يا عرب مشروب فنجاله. يقول: اذكر الله واشكره في البداية والختام، العظيم اللي تعالى ولا ما عظمه، السلام من سلام السلام ازكى سلام، للحفل واهل الحفل من كريم الكرمة، اصدق من الغيم لمن تزبروا الغمام، واجبل من البرق لا لاح في كبد السما. وقفت الشاعر اللي قام يحكمها المقام، كم وقوف يثبت الشخص فيها الانتماء، مثل وقفة ابن رفعان في يوم الزحام، يوم صارت في الدعاوي تحدي وزهمة. مثل وقفة ابن رفعان في يوم الزحام، يوم صارت في الدعاوي تحدي وزهمة، شارك بحمر تلادم مشاهير حشام، ذود قرم عادته لزم العايل زما، افخروا باللي لنا مسند ودرع وحزام، حاش مجد ما ينوشه من الناس اغشمه، فعله المشهور قلد بني عمه وسام، ودور ربعه ينثني ويتعزوى ويحمى، ومن تفاخر في ابن رفعان والله ما يلام، وجعل راسك يا ابن رفعان يبطي ما هما، شيخ عز ترتكي للمهمات العظام، وقفتك تبرد كبود من الشفا الظما، لا اعتزيت بسمحة الوجه نبيت السنام، فارع من خيرة البوش حمرا وطخامة. شيخ عز ترتكي للمهمات العظام، وقفتك تبرد كبود من الشفا الظما، لا اعتزيت بسمحة الوجه نبيت السنام، فارع من خيرة البوش حمرا وطخامة، وسيرتك تفرض على اللي يعرفك الاحترام، يبصر الأعمى ويسمع اللي بصمة، والسويد فعلهم ما يوفيه الكلام، كم خذوا في دقلهم من شيوخ وزعمة. يستاهلون. والسويد فعلهم ما يوفيه الكلام، كم خذوا في دقلهم من شيوخ وزعمة، والعاطف فاللقى مروية حد الحسام، ضربهم في الراس في الجمجمة ولا الجمة، عادها بالرمح والسيف قصاص العظام، يوم تخضيب السيوف الصقيلة بدمه، والمراجل كايده لا تباع ولا تسام، بس يدركها اللي اليوم طمن غيره طمه. واشكر الله واذكره في البداية والختام، وجعل راسك بالرفعان يبطي مهامه. سلامتكم. صح لسانك عبد الرحمن، ولا هنت وجميع زملائك الشعراء اللي صاغوا كلماتهم وإبداعهم على هذا المنبر. بهذا نكون قد انتهينا من فقرة الشعر المنبري، ونبدأ وإياكم مع مجموعة من الشيلات والأوبريتات التي صاغ كلماتها مجموعة من الشعراء المبدعين ومجموعة أيضا من نجوم الإنشاد. نبدأ وإياكم بأوبريت كتب كلماته شاعر المعنى محمد بن شديد، وأداه نجم الإنشاد حمد الطويل. والجهالة بعدها والشريعة قامها. بالبعال من يسر طيب بال، كل عين بالبشاير هانت برقادها، كل عين بالبشاير هانت برقادها. جو صابها الجايزة من جنوب والشمال، للنواميس الكبيرة تسوق ذوادها، مهرجان فاقت اوصافه حدود الخيال، افرح اهل البر ومن كل خير فادها. قصة يا هذل النوادر تنافس واجتوال، من جميع الوانها ما تعد اعدادها، جاوها لا حزبر السحب وحنتر عوده والغيث يا حي رعاده وبرقه ذعذاعه ونوه وهماله ونوده تقول يرسل من يدينا السما بقى. يغني عن المجلس اللي فايحين عوده، ينطح كريحه قبل لا يرخي اشناقه، ينطح كريحه قبل لا يرخي اشناقه. اللي من الثقل كان بروقه تقوده، كان الرعد يوم يلزم فيه يستاقه، جعله يعم الوطن من قاصي حدوده، لين الزهر يلوي عناقه على عناقه. جو الصياهد يعود كأنها السوده، والعيش بما اختلطه اوراقه مع اوراقه، والعيش بما اختلطه اوراقه مع اوراقه. فالموقع الليله والناس اكثر وفوده، رحبته بالوفود اكبر من افاقه، تقديره الساعه عن الساعه تزوده، الله كتب في عز الراعي الناقه. من حين وافق عليه وصدق بنوده، اللي فعوله سوات الصبح واشراقه، اللي فعوله سوات الصبح واشراقه. ابو فهد ابو فهد جعلنا ما ننحرم جوده، يا جعلها تبطي الايام بفراقه. مالكنا مالكنا لي ما حنا بس بجنوده، حنا جنوب قهوة جمهوره وعشاقه، عضد من ثقلة الحملة على عضوده، لا عدل في الحمول الجايرة طاقة، لا عدل في الحمول الجايرة طاقة، تصلح كبار الأمور بقدحة. الصبح.